كبسة كبسة. مالها تاعك؟ iPhone 4. 15 Pro Max فتاة. ساعة ساعة اطلع. عندك نشوف روحي فوتوكوبي معاودة 3 خطرات. خلي هذا كيفي. دببتيني فاطمة خايسة، سويتي لي ساعة direct. علاه علاه؟ ربي يبارك ما سمسحيها، ديري حاجة حي. حتى كي تدب اوه. المهم انا شابه، غير هنا مانيش ندير شابه تاع تيك توك. bonsoir الشيرات، طلعوا لنا ال live الشيرات وبارطاجوا لنا وطاقوا لنا صحاباتكم. خاصها. طلعوا لنا ال live الشيرات في تيك توك، كبسونا. كي راني نبان فاطمة رجعتيني قنتي هنا. هذا 13 Pro Max. طلعوا لنا ال live الشيرات وبارطاجوا. اليوم رانا chez boutique فيفي la Brune، la boutique جاية في la rue مستغانم في التهويده تاع ال deuxième، تلقوها في ال coin. راني حطيت لكم numéro وحطيت لكم le lien تاع la page. بارطاجوا لنا ال live الشيرات باش نبدا نوريكم في les modèles و la nouvelle collection تاع المشطه وتاع البرد والصوالح وليتو. طلعوا لنا ال live. فاطمة والله شوهتيني، هاي غايتني غنى. لا، عندهم تباني شابه. راني نبان شابه عندكم تيك توك، واحد ما طاش ما يشوف فينا. لا لا، طلعوا شي مريضه عندكم استغلى. طلعوا لنا ال live. كبسو كبسو. صحاب تيك توك بارطاجوا ال live وكبسوا لنا، وانتم صحاباتي تاع la page بارطاجوا صحاباتكم. الزين كي راكي؟ راني غاية عمري الحمد لله. غيبت عليكم وكي غيبت الشيرات جيتكم بالجديد. بارطاجوا الشيرات. وياه ما خايسة la page راكم راقدين. مريم bon نبدو بسم الله. شوفوا نبدو بهذا الموديل. هذا الموديل غادي تلقاوه في حانوت واحد اخر، بصح نتوما وعلى حساب حرفتكم وعلى حساب معرفتكم تعرفوا بلي perlage حر وال tissu حر، وهاي البدعية راهي واقفة. هذا الموديل راه chez boutique فيفي la Brune، la boutique جاية في la rue مستغانم. اللي عجبها شي موديل الشيره تدير capture لل modèle اللي عجبها وترسلها la page باش تسقسي على les prix ولا باش دير la commande تاعها. مساء النور والياسمين، منورة كتحمقي الله يبارك يسلمك عمري، راكي شابه بزاف الله يبارك يسلمك حبيبتي. هيا بارطاجوا لي ال live الشيرات، la voix راحت. bon شيرات، les modèles اللي غادي نوريهم لكم ما كانش بزاف، plutôt نديوهم الصحاح، باقي غير حبات خفاف. كاين quelques tailles، هادي quelle taille؟ هادي من 40، من 42 ل 50. هادي من 42 ل 50. 50. لا، 42 هادي. المهم لباسه جاية الاستيك، شوفوا جو طوال هاي تبان لكم من بعيد. même البلغلاني لابستها معاها، روحي تشوفي باش نجيك منها. même البلغلاني لابستها معاها، disponible chez boutique فيفي la Brune. اكيد ديري فوتو ولا فيديو؟ اي صح. بارطاجوا لنا ال live الشيرات وطاقوا لنا صحاباتكم. انتي اللي واقفة ماشي بدايتي نتحب ليك كلشي ديالك top du top الله يبارك يسلمك عمري. مرحبا بكم الشيرات. les prix راهم raisonnables parce que بقاو حبات توالو باش نجيبو les modèles كاع واحد اخرين و style كاع جديد، donc راهم باقيين حبات توالو. بارطاجوا ال live الشيرات كون غادي تشوفوا فيا la page ماهمش يطلعوا les commentaires. دخلي تشوفي شوفي la page تاعكم parce que les commentaires ماهمش يطلعوا هنايا. صاي الشيرات، انا مانيش باين نبدل، ممكن نزيد نكمل لكم les modèles تطلعوا غاية. طلعوا. ايوا partagez partagez في les groupes، راكي admin partagez. عاودوا شوفوا لي bien le modèle. نعاود نقول لكم الشيرات، la boutique تاع فيفي لابغون جاي. ايه صح، la boutique جاي في la rue مستغانم، تاويده تاع ال deuxième. La boutique جاي في ال coin. كي نكملوا ال live كاع نخرج لكم التليفون تشوفوا la boutique وين جاية من برا exact. Concernant البدعية راكم تشوفوا ال perlage تاعها كلشي حر. شوفوا لي les détails تاعها. ميرسي ماما، عندك ماما واش دير la page تاعي، خلي la page تاعكم تفرج. غرسي منها خليها زعما تفوتني في الفيراج ماما دير لك هاك. صاي الشيرات، اللي عجبها شي موديل دير capture وترسلهم سوا الفايبر ولا الواتساب ولا الماسنجر تاع la page. راني حاطت لكم numéro وحاطه le lien تاع la page. انا نروح نبدل لكم موديل، زيدوا طلعوا لي ال live parce que هكا ما نبقاش نخدم à l'aise. طلعوا لنا ال live ونعاود نولي لكم. كبسونا تعرفي من متى ما قلت لهمش كبسة والله. نبدلوا الموديل ونجو تاع فايزه، سلمي عليهم يسلمك. نبدلوا الموديل ونجو الشيرات. فاطمة هادي كيما تبغي. فاطمة علاش تقولي لي كيما تبغي؟ الخيار ولا البوت الراجل دروك نولي في العالمية. هاك شوية هادي شابه تاع ال papillon، c'est modèle جديد هذاك. ولادي ما في ربي خليك اختي صحيتي. ويري تبع في التليفون. غادي الشامبو تاعك. الشامبوان. وريا واحد الشامبوان. وريا معليش ما نقدرش ندير بدعية الشامبوان. ديري صوالحك معليش ما نديرش بدعية. قلت لك معليش لما ديتيش بدعية وريا. معليش لما جيتش دير بدعية، المهم ما عنديش الشامبوان. عندكم هذا الموديل شحال شباب. هذه عجبتني. قالت لك ديري publicité، وا ندير والله يدوها قليل. على الشامبوان. وريا classe خويا يطول اخبار يطول. خلوني نكملكم بدعيتنا نهضركم على الشامبوان. دو بدعيات الواحد بدعية مع الشعر الرطب تجي شابه. وين جاي الحانوت؟ الحانوت في la rue مستغانم، تجي هاوده من ال deuxième تلقيه في ال coin. طلعت عليك مثل الفراشة حلوة. ميرسي ولادي ولادي. انت شيره ولا شير ربي؟ شو كثرتي لي كلو بارسي. شوف الشيرات، هذا الموديل تاع البابيون، هذا الموديل تلقوه غير عند فيفي. Collection جديدة وموديل جديد. شوفوا les détails تاعه، يجوا فيه هنايا les papillons، يجوا فيه les strass، ها هما تحفة ما شاء الله. مرحبا بك حبيبتي. ديا راكي تباني راكي تبدلي بنتي، غير راكي تخيليني مانيش نبان. جاتك شنبدي حبيتها la robe شابه مولات الحانوت vrai ناس مليح وتتعامل bien مع الناس كي هي كي بناتها. قولها بيتيتا تاع بلاطو. ها بيتيتا يسلمك في شعرها. Donc شوفوا لي les détails تاعها هنايا تجي محلولة. راكي تبيني في الزيت راني mais راني نبيع، راني نبدل منها mais راني نبيع ابدا والله نبيع. شوفوني شكون اللي يشوفك الزيت؟ لا منا normal. قلت لك تباني منا ها بركي ها اختي انا جاي نخدمو ولا تقعدي تعيي فيا. هاي توقت عاد كانت تضحك زعما طلعتك تضحكي الي. هاي توقت هذه والله تهنى للشيطان دوك نبلوكيك. قالت لي، قالت لك طيما راني جايه، خلي لي top سهام. وراهي؟ هاي في تيك توك. مرحبا بك. ما شاء الله تبارك الرحمن، يسلمك عمري، ما ديريش عليهم. هايوا شوفوا الشيرات. هاي مرحبا شحال بك باقي سهام، فيها ارواحي les tailles؟ اختي. شحال باقي فيها لابا فاطمه؟ فيها كاع les tailles هذه. Bon les tailles من 44 ل 50. من 44 ل 50. 44 تلبس هذه، 44 تلبس، 38 تلبس، 40. تلبس ال هو 42. Parce que جاي presque chauve-souris هاك. Donc les tailles راهم disponibles، les couleurs فيها. راكي تباني في الزجاج. هاي هي وقيله انا من بان وين؟ ماشي فاطمه. وين الزجاج؟ زجاج تاع برا ولا وين تبدل؟ هاي سلام. Le prix، concernant les prix، ديري ال capture ال modèle اللي عجبك ورسلي لهم في الواتساب ولا الفايبر ولا الماسنجر تاع la page، يعطوك les prix وتما كديروا les commandes تاعكم. كبسة قلت لك سلمك يا طاطا، انا بنت امال. واه عرفتك سهام، ارواحي ديروهم اختي. يستري parce que الظلمة راهي برا والضوء داخل. غير قلت لك نسحب عمري ما نشد على برا برا، على بالي بلاني نبان، انا نبين بان، انا حتى كان نبان وراني نبدل. قلت لك فايزه كانت تبان في الزداج تاع البيع. لا، normal، normal. Normal، قولها ماشي اشكال. فايزه في العالم هي اختي، فايزه tendance. هيا شوفوا الشيرات، هذه قلت لكم فيها كاع les tailles. هذه تلبس، هذه 42 تلبس، 38، 40 و 42 حتى 56. لا 50. حتى 50. نديرو la livraison، bien sûr، la livraison 58 ولايه. صاي الشيرات، عاودوا شوفوا لي ال modèle bien باش نبدل لكم. حبيتها نقرب هذا بلا même البرغه اللي راني لابستها الشيرات راهي disponible في la boutique. صاي باقي حبيت ولا مازالهم promotion هاد البلاغي كاع 3000. سعديتكم. درتو l'affaire. طلعت عليك سلسلة جميلة ورائعة جدا، ما احلاك. قلت كدير لك ولا نروح نبدل لكم موديل ونجي الشيرات. صافي اللي شي ولا شي موديل هذا فقط. لا الشير هذا ماكش تشوفي في التصويره تاع الشير مصور بلاكوس حمراء على المرايه. إيه، فاطمة خالتي، انا قاعدة نرد عليه وفرحانه. لا باين. هاكي. هادي تاني بوتي شابه. لبستهم يبان تفهم هكا زوينين بس بكاس لبسيها. هضروا كذا ما ايوا شوفوا لي شيرات هذا الموديل ديال الحب كي راك يعني غاية عمري. شحال هذه راكي لابستها؟ شوفي les prix، ديري لنا capture ال modèle اللي عجبك ورسلي لنا في la page ولا الواتساب ولا الفايبر ونعطوكم كاع les prix. قلت لك خليها تبان باش يجيو يشرو. الرجال كاع ما يجيو. يا رجال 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 كي تجي في الصح ما واه. فاطمة حرزي تباني نتيا. ايا normal، انا عارفين خاطفه. الحانوت جاي، الحانوت في la rue مستغانم، تهويده تاع ال deuxième. المهم جاتك ما شاء الله ديال انا ليلي جيتيني في يا ليلي عمري كي راكي. شحال هادي راكي لابسها؟ Concernant les prix، ديروا capture ال modèle اللي عجبكم ورسلوا la page يعطوكم les prix. صافي تشوفوا لي هاد الموديل شحال شباب. هادي غوتشي. شوفوا دروك. ماشي دروك، قالت نعلمكم. قول عيط انا قبل ما تجي. هو نعيط لديتي. هو كيعيط لنا عيط. ان شاء الله عمري. شوفوا الشيرات، هادي تجي جهة بجهة. رجال كيما قلتي، هادي جاية côté هكا، فيها côté هكا مبلع. صاي الشيرات، شوفوا هادي من بعيد، هادي la taille تاعها من ثاني حتى 50 كاع كيف كيف. كاين من 42. هذه شحال؟ عطيني شحال؟ 42. شوفي لي تما، من 42 هذه اللي كي لابسها. من 42 وقيلا 42، 46. حتى 50. حتى 46. 46 جوافين. oui، جوافين. المهم شيرات، اللي تحوسوا على la grande taille كاين شباب بزاف. عمري سلمك ماما، خويا صاي كثرت لي، انا ما نبغيش الحب بزاف. طب الله يبارك، يبارك فيك عمري. والله قلوبه غير les commentaires مانيش كاع قد نقرا. عمري توحشتك، انا ثاني حبيبتي توحشتك. bon، هادي المهم البدعيات كاع اللي لبستهم لكم واللي غادي نزيد نلبسهم، كاين les petites tailles وكاين les grandes tailles. كاين. وجوافين الشيرات، عندكم هادي 40، شوفوا كي راهي ملبسه، جوافين. لبستها 42، هادي 42، 42. والاستيك، ها هو ال tissu تاعهم الاستيك. ما تجيش لاصقه على اللحم. même وحده 30 وتكون معمره تجيها. شوفوا الشيرات، شوفوا ال motif تاعها. مرت مكوك هادي normalement تبيع 27. مكوك. فايزة، فايزة في ال tendance، انا حسبت انا راني في ال tendance. فايزة. diamant rose. اروحي لبسي. diamant. rose. اروحي غير نسيت براسك، انا اللي جايبتني. la prochaine fois ان شاء الله. فالشيرات، نعاودو نقول لكم la boutique جاية في la rue مستغانم، في التهويده تاع ال deuxième، la boutique جاية في ال coin. فالشيرات، قولها انا ما بغاتش تبان في ال live ولا ندير لك انا فهمتك. فوتي فوتي. روحي فوتي. شابين بدعيات بزاف اختي. الله يسلمك. الله يسلمك. شباب، بغيت نجي خارج هذوك ثلاثة بدعيات اللي عبرت. غدوه ان شاء الله، ارواحي غدوه. حبوا اختي، واحدة من حقينها اليوم، عندنا عشاء بغيت نلبسها. ساعتكم نكمل نعيط لك. جاية شيرات، c'est bon، هادي فايزه، واه هادي فايزه. المحل في وهران، la rue مستغانم، التهويده تاع ال deuxième. صح، نروح نبدل لكم موديل ونجي الشيرات. طلعوا لنا ال live وطاقوا لنا صحاباتكم تاع تيك توك، كبسونا، دخلي تيك توك كبسونا ال live ديك باش يطلع لنا ال live. What are you doing؟ روح خويا روح روح، ما نكبرها. نروح نبدل الشيرات ونعاود نوليكم. المهم درتنا la pub هذه، قلعي لها بدعيتها حمبو خمس. ولا خير. هاكي انا هاكي. هذه شابة عمك. ديور. ديور ومخلطه. هذه بدعية تاع اللي عندنا. هي. دخل في البيجامات. صاي وريه، ما عندك ما ديري اختي، غير كبسي، ساهل الحال ساهل. ما بالك شوبوين، قلت لك راني غير كبستوني cadeau. لا كبسي. لا فوفي تاعنا العمر، طاب الله يبارك يسلمك. شوفوا لي الشيرات، هذا الموديل انا ما جيت طوب مع الطرام. شوفوا الشيرات، هذا ديور بالنمر. شوفوا لي هنايا les détails تاعها، فيها deux poches، شابه بزاف، وهذه بزاف شابه. ورينا جلالي، خاصني وحده noire. دوري في الدار، في المحل كاين. جلالي ما بقاو. جلالي كنا دايرين promotion مقلوبة ودرت لكم ال live les prix raisonnables، نتوما مش عارفين كنتو تدخلوا la page تعاودوا تلقوا ال live. les prix جلالي كانوا دايرهم مليون، تدي جلابه وبلغه 1 مليون 300. وين بلاصة exacte؟ شوفي la boutique جاية في la rue مستغانم، في التهويده تاع ال deuxième، boutique فيفي لابغون في وهران. la livraison عندنا 58 ولايه. اللي عجبها شي موديل دير capture وترسلنا في la page باش نعطوكم les prix. هادي تاني الشيرات فيها les tailles من 40 حتى 44. 48. 48. من 40 حتى 48، ولباسين ال tissu تاعهم شباب. شوفوا في الظهر تاني معمره، انا ما شتيهاش في الظهر حتى قالت لي دور. شوفوا لينا détails تاعها. الله يبارك، يبارك فيك حبيبتي، انا تاني توحشتكم. شيماء، طلعوا لنا ال live. Salut، الله يبارك، يسلمك حبيبتي. بارطاجوا ال live الشيرات، غادي كي نشوفوا كاين partage بزاف وتزيد تدخل سلعه جديدة باينة بلي غادي يوقع فيها le concours. قلت لك ما شفت ال live تاع الجلابه، ماكش متابعه، ماكش متابعه وفيه للصفحه. عجبتك؟ عارفه. دخلتي لي في البسيط. ضروري هادشي اختي. شوفوا الشيرات، concernant les prix تاعهم، les prix ما راناش نقولهم في ال live تاع هاد البدعيات. دي تزوجت اختي، دخلتي تتفرجي البدعيات ولا تحوسي على حياتك؟ الله يبارك، يبارك فيك حبيبتي. بارطاجوا الشيرات وطاقوا لنا صحاباتكم. دروك هنا كنا غير مع les mariées، دوك ندخلوا لكم في العزبات اللي تبغوا البيجامات. بارطاجوا، غادي نبدا لكم في les modèles تاع البيجاما. صورتيني شتي؟ بيجاما ما كاينش حاجه، بصح منا d'ici 2 semaines كاين جديد. بصح كاين quelques modèles. لا عندنا، بصح ماناش باغي نحطو كلشي زعما ماشي. Bien sûr. هادي فيها les tailles كبار، bien sûr. هادي تاع 48 قلتي لي؟ واه. تاع 48، 48 لباسه وال tissu تاعهم الاستيك. روحي الحانوت، مرحبا بك، وقيسي وشوفي. La boutique نعاود نقول لكم جاية في la rue مستغانم، في التهويده تاع ال deuxième. كي نكمل ال live نخرجكم برا تشوفوا. Donc شيرات، انا نروح نبدل لكم موديل ونعاود نولي لكم. بارطاجونا. شابه جاتها شابه بزاف. هاكي هادي. اوه بديتي بالواعر وتقولي ماني باين نوري، مانيش باين نوريهم كلشي. لا، les modèles ماشي كلشي نحطوهم، يامات ونزيدو نحطوهم. بديتي بالواعر دروك. واه. هادي راهم تاعي انا نتيهم دي زعما c'est pas. ديها بصحتك. ديها بصحتك. ماشي خسارة تستاهلي. فيك. سلمك عمرك. لا بصح انا كنت على الخاطر انا نهضر معاك بلا cam، انا تجيبي لي حاجة كاع ماشي جبتها لهم. اه صح. أيوا، ماشي والله. Problème. بديتي لهم بالبيجاما الواعره، فاطمة قالت لي ديرها معاها يجي شباب. امني شاقلك دروك شي عايطه، surtout على السروال. ويا. جات la cam. هاكي على السروال هاي. انت كاين نتاع شباتك كي نلبس سروال طالع. شابة. نعم. لبسها عشان قلت لك عريس على حسابها. شوفوا لي الشيرات هذا الموديل، واختي بالعيا اللي كنت لابسها فيها les tailles كبار. دروك دخلنا في les pyjamas، وكي دايرين les pyjamas اللي يهضروا على رواحهم. شوفوا الشيرات، نبدا لكم ب les détails. شوفوا هنا تجي بال doré، هنا الريش هاكا. طاقي صحاباتك حانوت ما شاء الله، même المعاملة الله يبارك. اختي مرحبا بك حبيبتي. ديجا كي راكي عمرك غايني غاية الحمد لله. كبسونا في تيك توك واش كاع طالع غايما نديرو بتاعي خطره جاية. شوفوا الشيرات، بيجاما تاعها سروالها يجي معمر منا، شوفوا يجي من تحت كي الباداف ما يجيش لاصق. هذه la taille فيها، هذه فيها من M حتى 3 XL. هذه les tailles كبار فيها 3 XL. تسمى اللي سمينه كاع ما تخميش اختي تلبسي بيجاما. هو اللي سمينه. هذه ال M بانت لي، هذه ال M. نيشان. هذه ال M الشيرات، شوفوا ال M ثاني وافيه. فيها ال M، ال L حتى ال trois. حتى 3 XL شيرات، هذه 3 XL ماشي 2 XL. خمسة. ديوش العمر حبيبتي سليمة هبال. شوفوا الشيرات كاين la livraison، bien sûr livraison 58 ولاية. ديري capture لل modèle اللي عاجبك ورسلينا في الواتساب ولا الفايبر ولا الماسنجر تاع la page، ديري la commande تاعك توصلك حتى لباب الدار. شوفوا الشيرات هذه فيها حتى 3 XL. هيا راهي فيديو ولا photo؟ Photo. فيديو. بارطاجوا لنا الشيرات. الشيرات اليوم les modèles اللي رانا نوريكم فيهم quelques modèles، مازال كاين la semaine prochaine les modèles هبال ان شاء الله يا ربي. شحال هادي s'il vous plaît؟ concernant les prix ارسلي لنا في ال privé. قلت لها روحي شري باش تمسي وخلعيهم، خلعيهم يا مادا، فكريهم وخلعيهم وديري لهم كاع. حليل العديان. هاك وين المحل بالضبط؟ المحل في وهران، la rue مستغانم، في التهويده تاع ال commissariat تاع ال deuxième، وعندنا la livraison 58 ولاية. زيدوا شوفوا لي شيرات ال modèle bien، هذه شابه بزاف، زعما اللي عطاتها. شوفوا شانيل. هذه فيسا تاع كوير وقدام. فيستا هاكا راني نتمشى في la rue مستغانم، نعاود ندير l'ambiance في الحومه كيما كانت بكري. الشيرات اروح نبدل لكم الموديل ونعاود نوليكم. كثرونا ال partage. نقولها طريقة الترامسين يعني. من ما طلع فيكم راه. الترام راه يعيط. هذه نلبسوها. واه. هاتي نكاسو بعد نلبسوها parce que doré في ال doré ما غاديش. هذه ثاني شابه. هذه وفوقها فيستا تاع كل فاطمة. صاي. انا نبغي نبين الريش. هاكا عمري. يا صبري عليكم. لا لا. شي حوسه بالك عندها شحال ما باش ولا سقسيت عليك. بس خرجت غير فاطمة كدير، غير فاطمة اللي خرجت. لا وحده هذا مسكين عمر قاعد عند الباب، خطا اللي فاتت الصدم direct. قولي لها بلي سقسيت على فاطمة. السرواجه كان واه مليح. كي باين تلبسها. بدلك شوفي انت. ما يعايرونيش، يقولوا لك مبينة. سقميه. شوفوا الامانة ضروري تلعب. لا جيت هتشوفها. غير اختك تريسكي شوية عندي دابا voilà. محترمه انا. شوفوا لي الجلابه قاطفه اختي مازال صبرا. هذوك وريناهم ما كنتش معنا انت. لا شي جلابه تاع قطيفة قالوا collection جديدة و l'arrivage الجاي ان شاء الله. ولا غادي نجيب لكم موديل تخرجي بيها تقلعي زعما شابه بزاف ولا شابه top. ça y est منا ان شاء الله على une semaine انا جايبين سلعه جديدة ان شاء الله وتشوفوا. الله يبارك كلشي top، فايزه دائما في القمه. ربي يخليك. جلابه قطيفة صحة رديت عليه. قالت لك المحل وين بالضبط؟ المحل في وهران la rue مستغانم في التهويده تاع ال deuxième. شوفوا وعطيك طعم. شوفوا لي شيرات هاد البيجامه، شوفوا تجي هنايا محلولة. les prix تاع les survêts رسلي لهم في ال privé عمري، هما يقولوا لك. شوفوا كي تجي هنايا محلولة. السروال تاعها ما جايش كيما الاولى، سروالها جاي collant. الاولى جاي pattes d'eph، هادي سروالها جاي collant. عندكم جاي معمر منه. وال collant نقولها يتبع la forme تاع ال motif تاع هنا. لا يتبع la forme تاع la taille. واه يلصق ماشي كيما الاخرين pattes d'eph. شيرت هادو la taille هادي M. هادي M من M XL. XL وحده. لا هادي ماشي M، هادي من 42 حتى 48. هادي شيرت les tailles تاعها من 42 حتى 48. شوفوا هاي هادي باينة 42. شوفوا تجي وافيه parce que survêt ما غاديش تجي يا يجي سروال عريض وتريكو مزير يا يجي ال contraire impossible survêt تجي كاع ça y est. شيرات شوفوا نعاود نقول لكم la boutique جاية في la rue مستغانم في التهويده تاع ال deuxième. شابه la classe. يسلمك خويا ميرسي. تصوري ندير لك فيديو من بعد تصوري. ما فيهاش وقتها. لا بعد نديرها نص تكشفيني طقيني هكا. ça y est شيرات الجلابه قطيفة قلت لكم السيمانة الجاية ان شاء الله تدخل كاع. ديروا لي abonner، ديري لنا نديروا لك، طلعنا la page نديروا لك abonner. ça y est الشيرات. نروح نبدل لكم الموديل ونعاود نولي لكم. اللي عجبها شي موديل ديرنا capture وترسلنا في la page الواتساب، الفايبر ولا الماسنجر. مرحبا بكم. la livraison 58 ولايه. نروح نلبس لكم le dernier modèle، normalement le dernier modèle تاع البيجاما، ونجي عند خوتي. le prix في ال privé، la voilà، حتى ولا نقول لكم في ال privé. جيبش واحدة قليله. كومنتي حسيتي السلام عليكم. لا الواحد. كاين دخل شيرات. هادي شابه، هادي شابه بزاف. فايزه قالك امين جيبي لي جلابه تاع الشتا للمدام. خلاص امين، نقول لها قالك امين جيبي لي جلابه. شكون امين؟ شكون امين؟ شوفوا الشيرات، هذا الموديل تاعي، ماشي موديل تاعي، راهم كاينين les modèles، بس هذا الموديل تاعي اللي انا باغي نبينوه لكم اليوم. واه. باش نخلوكم الخطرة الجاية. ديري في ذهن مادامني بعيد. شابه هادي. صحيح. شوفوا لي شيرات هاد الموديل قدامكم ونوريكم فيه. شوفوا الرشمه تاعي شحال شابه. من 40 حتى 50، هذا 50 غريبه. يلبس هذا الموديل شيرات من 42، هادي 42، من 42 حتى ل 50. شوفوا الموديل تاعها شحال شباب. سرواله ما جاي كونو، هو c'est vrai collant، بصح ماشي جاي مزير تالتة. شوفوا فيه رشمه هنايا، حاجة شابه. la qualité تاعهم راكم تشوفوا، القطيفه تاعهم راهي تهضر عليهم، وال perlage تاعهم مشيت عليه تغسليها طير كيما واحد الحوانيت sans citer les noms. صاي الشيرات، concernant les prix، لكم ترسلوا في الواتساب وكاع قرعوا، غير كملوا live ويردوا عليكم. concernant les prix، اللي عجبها شي modèle capture وترسل في الواتساب، الفايبر ولا الماسنجر. صاي الشيرات، يعطوكم les prix. la livraison 58 ولايه. la boutique جاية في la rue مستغانم عند commissariat deuxième. فاذا قال لك امين جيب لي جلابه تاع شتا المدام، غتعاودوا في ال commentaire. بصح شكون امين؟ شكون امين؟ امين وصاي تيجيب جلابه امين ونخليها. شيرات درقوا نتوما. غادي نخرج، انت زعما هوتي راسك مسكينه. غادي فاطمة كاع مقاوده ولا شيرات. غادي نخرج نوريكم la boutique وين جاية exacte. بقاو نقلب التليفونات. فاطمة ما عنديش، ما درتش live في التيك توك كيفاش نقلب روحي. شوفوا الشيرات ال deuxième، عيبكم نتشمخ. ال commissariat ها راهي الفوقه، طريق الترام هايلة. كيما بغيتو، ها راهي قرقيطه منا. تبغوا تجوا على سيتي باري، ها راهي سيتي باري من هي الترام، ها راه déjà الترام يحطكم من هيها ولا هنايا كاين deux arrêts. ال commissariat ها راهي، وبوتيك فيفي لا برون ها هو، وفايزه وفايزه هي في العالمية. donc الشيرات la livraison عندنا 58 ولايه. قالت لك امين صاحب الخير. صح. بنت خالتي الشابة ça va. زلة. امين. ياسين، شكون انت؟ انا بنت خالتك ولا ما عرفتك؟ شوفوا الشيرات، بدعيات اللي لبستهم لكم كاع اليوم، ها هما. اختي شاني نديرها وريتها تكون exacte. Cité Péri ها راهي تحتها commissariat plateau تاع ال deuxième، ها راهي هي الفوقه، تهودي مع ديك التهويده، ها هو الحانوت هنا في القنت، هاي التهويده من simple حدا اوتيل المنصور، اوتيل منصور ها راه، وبوتيك فيه وانا في ولا عند résidence كليمونتي، رانا حدا résidence كليمونتي. ها اوتيل منصور منا، فاطمة الزيليه منا. صاي الشيرات، بدايات لبستهم لكم ها هما، ها راهي تاني كاين plusieurs بيجاما ما لبستهم لكمش، حنا بغينا نوريكم غير les modèles كيما هكا. هادو شعرهم فايزه promotion، هادو تاع الصيف الشيرات راهم 600 اللي وريتهم لكم داك النهار، داك النهار كانوا 700، زدناها ولا خليها لها مليون. ايا قلشي روحك مدام، كسي عمرك. اختك سلفتك. جيبيهم كاع cotiser انتي وكاش وحده وارواحهم. صاي الشيرات، شوفوا جلالي بتاني راهم باقيين حبات، انا liquido باش ندخلو جديد. هادو رجعوهم 700 تاع الصيف، 600 كنا دايرينهم 700. هودي راسك. هادو البلاغي والصابويات كاع راهم 3000 شيرات، موديل اللي يعجبك راه 3000. صاي شيرات، donc شوفوا فيا دروك، اللي عجبها شي موديل دير له capture وترسله الواتساب ولا الفايبر la page تاع بوتيك فيفي لا برون. la livraison 58 ولايه. la boutique فايزه من تجيبي جلالي تاع الشاش ديري لنا ال live. ان شاء الله. la boutique قالت ان شاء الله يا ربي. la boutique la rue مستغانم، تهويده تاع ال commissariat تاع deuxième حدا اوتيل منصور، طريق الطرام. اللي عجبتها شي حاجة تكونتاكتينا، مرحبا بكم. والسيمانه الجاية كاين arrivage جديد وسلعه جديدة و succès جديد. صاي شيرات، اي تهلاو في رواحكم، واي question ارسلونا، مرحبا بكم. هيا bonne nuit.